عبر يونس المدير العام لشركه هيرشمان اوتوموتيف وجده. افتتاح ديال شركه هيرشمان هو واحد اليوم فارق في التاريخ ديال الشركه اللي غادي يمكننا ان شاء الله باش نخلقوا فرص شغل اللي تقدر بواحد 600 فرصه شغل مباشره. هذا المشروع تم الانشاء ديالو على واحد المساحه ديال 20,000 متر مربع بواحد الغلاف مالي ديال 180 مليون ديال الدرهم. ومشكورين هنا لي زوتوريتي بوبليك لوكال اللي عطاو كاع الدعم لا مشروط لهذا المشروع هذا باش يتم الانجاز ديالو في احسن الظروف. وكنشكرهم عاود من هذا المنبر هذا. وكذلك الانجاز ديال المشروع داز في واحد الزمن اللي هو قياسي، تقريبا 6 شهور لوزين ايتي بريت كومبليت. وهذا كيبين على ان تضافر الجهود كيعطي دائما نتيجه. واخيرا كنقول بان جهه الشرق فيها الكفاءات، فيها لو بوتونسيال، والقادم افضل ان شاء الله.